سلام خوتي وخواتاتي، كي راكم؟ هاي لاباس؟ الحمد لله. اليوم غادي ن partager معكم recette كما قال ولدي في الفيديو الاوئيز يعني الكوكيز à ma façon بمقادير جديدة. ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها وتخلوا لي تعليقاتكم. هيا نروحوا للوصفه، تبعوا كاع الخطوات. عندي هنا 125 تاع دهان، غادي نديره فوق النار يذوب، نعاود نرجعه لكم. هنا درت الدهان هذا اللي ذوبته، ها هو شكله من بعد كينا، ها درته هنايا، وغادي نزيد معاه نص كاس تاع زيت. هذه طريقه جديدة وتقطع لك كمية كبيرة. نديرو الاخر، عندي كاس ثاني تاع سكر، كاس معمر، وغادي نزيد la vanille، ندير على حساب مغرف تاع صغيرة كبيرة معمره، ونديرهم كاع هاد الصوالح يتخلطوا ونعاود نردهم لكم. غادي نزيد ربع كاس تاع ماء ونخليها تدور ثاني. غادي ندير 3 حبات تاع بيض، نديرهم ثاني هما يدوروا. نخليها ثاني تتخلط. وقرصه تاع الملح. غادي ندير كاس الاول تاع الفرينة، نزيد معاه نص باكي تاع خميره كيميائية، حوالي مغرف صغيرة بصح تكون معمره. هذا مكان. نزيد الزاوج تاني. غير سمحوا لي ولدي راه معايا، راه قالب لي راسي. نتوما بدا بكم بدو غير الوصفة. ندير هما غادي نزيد حبيبات تاع الشوكولا، وزدت ثاني كاوكاو محمص، نديرهم كاع هادو يتخلطوا. ولا خصني فرينه غادي نزيد كاس ثاني ثالث ونعجن. غادي نزيد نص كاس، نهودو الحواف تاع الاخر، si مازال خاصها شوية فرينه. si انا دايرين 3.5، دوك نزيد ثاني نص ونشوف. غادي نزيد نص ونخلط. ها هو لا قوامه، شوف كي غادي يجي. نجمو نديروه دويرات ونحطوه. دوك انا درتهم ما كبار كبار ما صغار صغار، درتهم moyen. هاي الكمية اللي خرجتها لي، خرجت لي 35 حبه. تقطع الله يبارك. quantité الشي اللي درتها quantité قليله بصح الله يبارك قطعت لي. دروك ندخلوها طيب 180 درجه، طيب من تحت، نشعلوها من الفوق وبعد نشوفوها. اولا هذا هو شكله النهائي تاعه، شو كيجي، يجي بنين وشباب. هذاك الكاوكاو اللي درناه لا، وهذوك الصوالح كاع الاضافيين اللي درتهم، ماذا بيا تجربوها الوصفة وتنال اعجابكم، وما تنسوش تدعموا بتبلاتكم. سلام.